غتكونوا كاملين شفتوا هذا الفيديو هذا ديال واحد الدري كبير مركب معاه مسكين واحد الدري صغير، وغادي مكسيري بيه وغادي عافط بيه وكيضحك وكيصور فيديو والدري فرحان. ال message اللي بغيت نوصل هو انه خويا الدري صغير راه كيبقى غير دري صغير مسكين، راه ما عارف والو. اي حاجة قلتي ليه نديروها غيديرها، قلتي ليه نكابريو غيعجبو الحال تكابري به، قلتي ليه نكسيريو غيعجبو الحال تكسيري به. الدري مسكين باغي شوية الادرينالين وبغى يفرح حيتاش ما عارف والو. ولكن كما كنقولوا انت اللي مول العقل، انت اللي ما خاصكش تحطو في شي حوايج بحال هادوك. راه شحال من مرة اخويا شي حاجة اللي كتبان لك انت بسيطة وباغي غير تضحك بها ودير بها شي فيديو وتلوحو في انستغرام وتصيفطو لصحابك، راه قادرة تدمر حياة الدري صغير الله يحفظ. راه شحال من واحد اخويا توفى، شحال من واحد مات غير بسبب شي ضحك خاوي بحال هذا، وشحال من واحد الله يحفظ طرات ليه شي اعاقه غير بسبب شي ضحك بحال هذا. داكشي علاش الدراري صغار في الاخر مساكن كيبقاو ما عارفين والو. بالعكس نتوما اللي وريوهم شنو يديروا وما تبقاوش تريسكيو بهم. الدري صغير الله يحفظ راه كيبقى غير دري صغير ما عارف والو، واحد المسؤولية اللي كبيرة وما خاصك تضرب حتى شي حاجة. واخا كما قلت بعض المرات شي حاجة انت غير باغي تضحك بها، كيكون غير ضحك، باغي دير غير شي فيديو تنشط به وتبارطاجيه مع صحابك، راه قادر تخرج على حياة شي دري صغير الله يحفظ. هادشي اللي كاين، والدراري صغار مسؤولية، حضيوهم وتهلاو ليا في ريوسكم.